مساء الخير، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ تدرون شنو اصعب شيء؟ اصعب شيء انه انت تنقتل وما تقدر تدافع عن روحك. يعني تقول تنضرب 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 ولازم ما تمد ايدك. ليش؟ لانه انت اللي مسوي الكارثة وانت مسوي السالفة هاي كلها، بالاضافة انه هو ضيفي وفنان. المشكلة انه انا يمكن احتمال من الكتل اللي دا اكله ما حوصل للعيد، يعني ما اعيد ولا اشوف العيد. اليوم الضيف يثق بي كلش وصديقي واخويا، مدى اعرف شلون قلبي حينطيني استفزه بهالطريقة هاي. هو اول ظهور له بالاعلام كان عن طريقي بالراديو، احتمال هاي اخر ظهور الي بالاعلام بهالحلقة، لانه يلعب حديد وعنده بادي جارديه، ناس ثخان كلش، والله يستر الوجه. اجى يلا اشوفها. استاذ انا حافظه كل اغانيك. والله؟ ويا على راسي، شرف الي. كلش معجبه بيك، ما اعرف ليش، يعني ما اعرف ليش؟ ما اعرف ليش، بس انت بالذات انت مميز استاذ. اشكرك. لا تخلي له هواي، هو حلو. شيء قليل. والله استاذ خبر. يا على سالفة. استاذ اريدك تدعمني قدام ياسر. شو اسوي؟ تدعمني، مو تدعمني بالسيارة. يعني تدعمني. عندي موهبة الشعر. إيه؟ وهاي الموهبة من أنا وصغيرة ما أخذتها. يعني أنت هسه أحس ياسر كل أي وياكم باللقاء. تموت عليك السترة. أشكرك. أنت ويانا باللقاء؟ أي. حضري شعر، حضري شيء، واقفة روحي. محاضرة أني شنو غير شاعرة. يلا. مساء الخير وكل عام وانتم بألف خير حبايبي المشاهدين، حياكم الله وهلا بكم ويانا بحلقة جديدة وبرنامج ياسر مان. ياسر مان اكيد كل يوم عندنا ضيف مميز، ضيف اكيد اثبت حضوره بالساحة الفنية. هذا الضيف اللي حيكون ويانا اليوم ليس وليد الصدفة، ضيف يمتلك من الموهبة والصوت اللي خلى ملايين الناس تحبه وتتابعه وتنتظر اخباره. الضيف اللي وياي اليوم حبيته لعدة أسباب. أولا الكاريزما، الاختيار النظيف، الأغنية الصحيحة، الموهبة الحلوة اللي عنده، وحضوره، وابتسامته وأشياء كثيرة به خلتنا أكيد يكون واحد من فنانينا المميزين بلدنا الحبيب. نقول له أهلا وسهلا بك، كل عام وأنت بخير حبيبي وصديقي وأخوي جلال الزين. فدوى قلبك، كنت بألف خير أستاذ ياسر على الكادر، على مشاهدينا، يا ربي يعم الأمن والأمان والخير والسعادة على بلدنا الحبيب. إن شاء الله يا رب، والله ينصر أكيد قواتنا الأمنية يا رب ويحفظهم من كل مكروه. أكيد. نقول لك أهلا وسهلا بك ويانا اليوم. فدوى جلال، كلش فرحان بك، مو لأنه أنت صديقي، فرحان بك لأنه أنت فنان مميز. الحمد لله. تعبت على روحك. الحمد لله. ما أجيت بالصدفة، أجيت أكيد عن دراية بالموسيقى ودراية بالاختيار وحسن الاختيار. كنت متخيل في اليوم نفسك أنه أنت تكون بهاي الشهرة جلال؟ والله بصراحة إيه. يعني كنت دائما انت ويا روحك تتخيل انت حتصير هيك نجم يعني؟ قبل كانت صارت جلسات. بوقتها كنت انا بسوريا وهاي قالوا لي اطلع ويانا بالجلسات، ما طلعت. يعني متوقع نفسي انه انا راح اصير هيك في يوم من الايام، الحمد لله. دعوات اهلي وامي حلو. حتى لا يصير اكيد لقاء روتيني، عندي مجموعة اسئلة كل ضيف يجيني اختبر سرعة البديهيه عنده. Okay؟ فحاسالك سرعة اسئلة سريعة لازم تجاوبني بسرعة. Okay؟ نبلش. شنو اهم مميزات النت بالعراق؟ يعطيك الصبر. اليابان اخترعوا جهاز يكشف الحرامية، بس بالعراق ما اشتغل، ليش؟ لان باقوه. حتى جهاز باقوه جهاز خمطوط جماعة. حلو، سرعة بديهية حلوة. انا اذا احد بديعيه صح قلت لي هسه مصر بيروح جيبه تعال بس. Okay شيلوه. Okay سرعة بديعيته كلش بديعه. Okay اذا احد رماك بكلمه وغثك ارميه بزهره. الله، شفت الزهرة المزهريه وراها هي والمي والهاي ازرقي عراقي. شنو الشيء الزين لما يكون واحد قصير؟ يعني ازيد شيء استفاد بيه. اي انما الواحد يكون قصير شنو الشغلة الزينة؟ موبايله من يوقع ما ينكسر. قريب مو ما يصير بيه شيء. جيد، حبيت. شنو عندنا باللغة العربية كلمات بس اكو مرادفات الها. بالعامية، okay؟ يعني اذا كلمة عربية معينة اكو لها مرادف بالعامية بالعراقيه عندنا، okay؟ فاقول لك الكلمة اذا كانت باللغة العربية شنو؟ احنا شنو انت تعطيني مرادف مالتها، okay؟ كلامك غير منطقي. كلامك غير منطقي. سولف على شنو عندنا؟ سولف على الدبة. زين. تم طرده. تم طرده، شحتوه نقول هيك شيء. شحتوه دقوا له طابع. دقوا له طابع شحتوه. إيه. زين جيد، حلو حلو. جلال يعني اكو شغله غريبة يعني بالحياة، انه ماكو حب بالمطلق ولا اكو كره بالمطلق. يعني ارضاء الناس غاية لا تدرك، okay؟ فانه نوبات تستغرب باشياء حقيقة تغثك. يعني مثلا انا اعرف جلال الزين، صديقي واعرفه وخوش ولد وحباب وادري به قريب الى القلب وكل شيء. تجي تسال اصدقائه تسمع كلام عجيب غريب. مثلا انه اني اكو مجموعة من اصدقائك المقربين عليك، سالتهم قلت لهم حتى اخذ فد معلومات معينة، بالاضافة انه انا صديق كل شيء اعرف، بس هم احب اعرف من المقربين عليك. قلت لهم مثلا جلال فلان شي فلان شي فلان شي شنو؟ شلون هالاسئلة سالتها؟ انطوني اجابات. واحدة من اجاباتي فاجاتني انه جلال كلش مادي. الله اكبر. انه جلال كلش مادي، انه مادي وبخيل بدرجة انه ما يساعد احد، واذا واحد طلب منه عنده مساعدة يقول له لا لا غلط، يقول له ما انطيك. لو قايل لي غير شيء يجوز اقول لك صح، احتمال تكون صح، بس بهاي الشغلة مستحيل. يعني سابع المستحيلات. ما عندك هذا الموضوع، ما عندك. سالت سؤال ثاني هم، قلت لهم شنو بعد، يعني احكي الايجابيات اذا احكيها انت تعرفها بنفسك، بس احنا بدنا نحكي السلبيات. ثانيا يعني اجمعوا عليها كلهم، اجمعوا كل اصدقائك على فد نقطة عجيبة انا استغربت، انه اصدقائك كلهم يقولون جلال يسوي مشاكل بين الاصدقاء، يعني يغار من عندهم، يعني عنده غيره تجاه الفنانين، يغار من اذا واحد عنده اغنية حلوة يغار من عنده، اذا واحد طلع فد يغار من عنده، ويسوي مشاكل بيناتهم وبين الشاعر وبين الملحن وبين هذول كلهم. لا يا بلا، اصلا احنا هسه يعني كفنانين وكشعراء وكملحنين كلهم يعني مو بس انه انا متخذه انه هو شاعر وانا مطرب، لو هو ملحن وانا مطرب، لا، كلنا اصدقاء. يعني المشكلة اللي تصير عليه قبل لا تصير عليه تصير علي. فهذا هم. ليش برايك يحكون عليك هيك؟ يعني اكو غيره، يعني مثلا يغارون؟ والله ما اعرف ذولا، يعني تقول اصدقائي مقربين اي من اصدقائك المقربين، ذولا مو مقربين، ذولا هم بدياله وانا هنا ما يعرفون عنك ولا يمهم ولا شايفيني يمكن اصلا. خلينا نشوف تقرير هم سويناه، يعني استطلاع، سوينا استطلاع راي الناس بيك بالشارع، خلينا نسمع بس لنا صوت. صوته قوي واغانيه اقوى، واتمنى يستمر بهذا الطريق مالته. والله جلال الزين هو مو مغني، مجرد واحد يضرب امثال. يعلى طارت منك الطيرة، زين يعلى شنو يعلى؟ جلال الزين صوت ما عنده، ما حلو صوته، وصوته كأنه غارة، افز من اسمعه. هذا المطرب همه كبير كله بس على مود الفلوس، طالع واغانيه تعبانة مو شيء، يعني هو شخص يعني مو يم الغنى. شخص مو يم الغنى، واحد يقول غارة، واحد يقول رايهم عادي، احترم رايهم عادي. انت شنو اكثر شيء تشوفه يعني مو بحقك من هذا اللي سمعته؟ اكثر شيء ضوجك انه مو بحقك تحس؟ لا انا ما ضوجني بالعكس، يعني كل واحد ورايه. يعني هسه اي واحد اشوفه لابس شيء او ياكل شيء جوزاني ما احبه، او لابس شيء ما حلو، جوزاني بعيني ما حلو، بس هو بعين الناس حلو ويجنن وهاي، بس هم يعني يقول لك صوتك غارة، يعني احتمال لان اكو انت تغني ب tone عالي، يعني قصدي انه لين تغني ب tone عالي يحسون هيجي احتمال. زين okay. عندنا ضيفه جلال، هاي الضيفه سوت ضجه كلش هواية بال social media. من دخلت على ال social media مواقع التواصل الاجتماعي اباوع اشوف مثلا على الفيس مسويه فد شيء كلش كبير، على تويتر فد شيء كلش كبير، فجذبت انتباهي. خلينا نشوف مثلا على الفيس، خلينا نشوف ايش قد عندها متابعين. بس الصورة مال الفيس لوليتا اللي هي هاي، لوليتا وعدد المتابعين مالتها 111,885,000، يعني ولا كريستيانو هاي، يعني ميسي ما يمكن ما عنده. شاعره؟ شاعره اي. بس تلقي الشعر انه مو شاعر، يعني تلقي الشعر موهوبه. ها تضرب الا تضرب دقله يلا يجي. ها رقم كبير، رقم كله كبير. تضرب دقله هاي تنزل بالمنطاد ويا الشعر. باراشوت حر هذا، يعني باراشوت حر هذا، يعني 30 مليون. خلينا نشوف تويتر لوليتا، نشوف على تويتر. التويتر 9 مليون. الله يوفقك يا رب. 9 مليون عندها following. okay عندها like 9 mega، يعني 9 مليون، يعني هاي 9 mega يعني 9. عندها اللايكات 2,373,000 اللايكات. هي ضايفه بس ما تحبه، ما تحبه، ضايفه بس 98 شخص. okay يعني هاي فوقيه كلش عالية. خلينا نشوفها، نقول اهلا وسهلا بيك لوليتا. اهلا بيك استاذ. اهلا وسهلا، مرحبا. مرحبا. مرحبا، كل عام وانت بخير. وانت بالف خير استاذ. اهلا بيك. okay تفضلي استريحي. اهلا لوليتا. اهلا بيك. اهلا مرحبا. لوليتا، استاذ جلال بدنا نناقش موضوع المواقع الاجتماعية والتواصل الاجتماعي. بدنا نشوف اكو اشياء. وين لقيتي ذني مليون؟ انه صار لك ايش قد؟ ناس تحبني. انه صار لك ايش قد بهذا تحبني وتحب تتابعني. صار لك ايش قد على ال social media؟ 5 اشهر. صار لك 5 اشهر. 5 اشهر جمعتي هذا العدد، يعني حتى لو انت مشتريتها يمكن راتك 5 دفاتر يلا توصل. لو ماطره وجاي طشت جايبه مثل من مو ليش؟ شنو؟ الله يوفقك يا رب. بعيد عن رب العالمين؟ لا ونعم بالله. لا مو بعيد عن رب العالمين، بس يعني احنا بدنا نحكي على موضوعه انه الان اكو ناس بدها تدخل على مواقع التواصل الاجتماعي بدها تحصل يمكن اكثر من النجوم. انت ايش قد عندك following عمي؟ يعني ممكن توصل هذا الرقم يعني؟ والله يعني 111 مليون؟ ها؟ لا ما هو يعني صار لك ايش قد بالشغل انت؟ صار لك من لا زين. عموما احنا ما نريد نظلمك، نريد نسمع الموهبة مالتك، انت تلقين الشعر وانا شفت فيديوهاتك، خلي الناس تشوفها ونريد نشوف استاذ جلال هم يقيمك كفنان. يلا نسمع. ما ادري ليش ارتاح للوجه الثقيل، وما ادري ليش يروح وابقى مناطره، انا عكس الناس اموتن على القليل، والمصيبة هواي اعوف الخاطرة. حيل قاعد لك، حيل قاعد لك يا ابو احساس البخيل، قاعدة الخد على كف الساطرة. والله والله ما اقدر اعوفك، مستحيل. شلون اصوم قبال عالم فاطرة؟ قبال بيتك يا حمد شميت هيل، وصوت قهوة ودمع ناس مسافرة. من كثر ما اتكي وما بي حيل، صاير انت جفوف فوق الخاصرة. الله صاير منبكي عليك بدنيا ليل، ثاني يوم تقول يمكن ماطرة. حلو حلو، حبيت طريقتها. يعني طريقة أدائها جذبتك. زين، طريقة الأداء حلو، بس الكلام قوي. كلام قوي. ايوه، واحد يحكي الأمانة يعني. حبيت. أيه. أنا ما أدري يعني جلال، أنا على فكرة أريد أفاجئك، هذا أنا كاتبته. يعني okay، الله يعني أنت قلت بس لقت هي كإلقاء. okay. اللي شاهدوها اعمار 15 سنة 14 سنة. لا شو تريد انت؟ تريد جدي يتابعني؟ لا مو فكرة، يعني احنا يعني انت ايش قد عمرك وجيت اعطيتني like؟ مو okay، انا اعطيتك like حتى انه انت تجين للبرنامج، يعني حتى انه انا اريد اشوف يعني. لا okay. لا الفرق مالتك مال ال like وخابرتني كان شهرين. okay يعني okay، انا يمكن جذبتني الطريقة. يعني انت لو شايفه ممكن نسوي لها like جلال، يعني لو شايفه على ال social media ليش لا؟ نسوي لها like. ليش لا؟ انت تسوي لايكات؟ مرات اي مرات لا. شنو الاشياء الاكثر شيء تجذبك يعني؟ على مزاجه مو على يعني الشعر، الشغلات اللي تضحك. الجمال يجذبك؟ يعني عادي يجذبك الجمال عادي. إيه؟ يعني ممكن تاخذ من عندها كلمات؟ يعني اخذ منها كلمات لانه الكلام يعجبني. يعني احترامي واعتزازي لها، مو هي تعجبني. الكلام يعجبني. عجبك كلامها. اكو غرور يعني، هو هذا انه اكو غرور. لا حبيبي انا ما مغروره. هذا الغرور مالتك يعني ممكن انه ما حيسقفك بالمستقبل، يعني ما حيخليك انه انت تكونين نجمه بالمستقبل اذا تبقين نجمه؟ اي. ليش شنو منتظرتك لك تسوي لي نجمه؟ تفضل. واو الحكي. بس نوقف دقيقة، بس نوقف. اول شيء خلي بس نعدل الطريقة اللي نحكي بيها، هذا برنامج احنا ما قاعدين برا. okay البنطلون مالتك شوي تلعوص. تلعوص؟ هو يتنعوص هم، مو بس ملعوص. okay، بس انت خاله أول ببالك مرة بس اشوف المناظر يعني بس دقيقه، العفو، انت مفروض تحكين وياي بطريقة افضل. okay، انا حاكي وياك بطريقة افضل. زينه. احنا انا مقدم برنامج وجايبك هنا بكل ادب، جاي احكي وياك اني، بس انت ما جاي تحترمني، يعني شو اسوي؟ لا، دا احترمك انا. okay، خلينا نحكي باحترام. يلا نرجع انت نحكي باحترام. okay، يلا، لان وياك ضيف مهم، وانه احنا زين جايبين انه قاعدين شوية هيك ضيف مهم. okay، يلا نرجع. استغفر الله، يلا. اللهم طولك يا روح، يلا بس خليني اخلص. لا، اذا ما عجبك طلعي. بابا، شنو اطلع؟ شنو جاي جدي منك اني؟ صل على محمد يا معود، صل على محمد يا بس دقيقه. صل على محمد. يا الله، طلعي. جاي بيتكم اني؟ مو جاي بيتكم. عود من اجيب بيتكم عود تقول لي طلع برا. لا لا، مو هاي، مو اسلوب هذا. لا، اريد نرجع برنامج واريد نحكي باحترام، وخليني اعاملك باحترام. خليك هادئة و relax. okay، خليك محترمه وياي. okay، زين، يلا نرجع حبايبي. اكيد متواصلين، احنا نحكي على موضوع ال social media، واكو ناس يعني حقيقة اكو مصطلحات احنا عيب نقولها بالبرنامج وما نريد نروج لها، ومو مصطلحات اعلامية وما نحبها وما نريد انه تنتشر، بس بالشارع هاي لغة الشارع، انه اكو بال social media الان يسموهم او بالشارع يسموهم الزواحف. انت أنا اول زاحف. كاميرا كاميرا. انا بس انت ظاهر طفله، لانه انا عبالي انت فد شيء كبير وهاي. okay، عيب عليك. مو انت جاي تقول زواحف؟ اي لا، زواحف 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 نفس الشيء. حرف الياء. اي نفس الشيء. okay، عيب تقول يعني زاحف. okay، انا عندي احكي على مجموعة داخلي لك، مو على هاي. okay، فخلينا نحترم الموضوع. شكو ايش بيك؟ لا تعلين صوتك. صلوا على محمد، خلى الله يوفقنا عمي. لا تعلين صوتك وعيب تحكي وياي هالشكل. okay، قاعدة على الاقل احترمي انه قاعد جلال زين. على عيني وعلى راسي، محترمة الجلال. اي انت ايش فيك؟ السالفة خلينا نطلعها. شنو تطلعني؟ قاعدة ببيت ابوك؟ السالفة خلينا نطلعها، خربت البرنامج، اريد اكمل البرنامج. الو السالفة جايباني شنو؟ ما اطلع. يعني شنو اتورط بيها؟ غصبا ما عليك ما اطلع. لا تقولي غصبا ما عليك. بابا انت جايبك ويا نجم كبير. هسه ايش خبصتني؟ شنو خبصتني؟ ايش خبصتني؟ نجم كبير نجم كبير، حاله حالي. شلون حاله؟ غصبا عليك بابا. بابا احترم عليك حبيبتي. بابا نجم كبير، شنو حاله حالك؟ حاله حالي، ماكو واحد احسن من واحد. لا، نجم كبير ونجم كبير، منو؟ طبوا على ال page ماله، شوف جايب لايكاتي، جايب جايب اللايكات يعني. شو على اللايكات؟ احنا بدنا نحكي على هذا الحكي، بدنا نحكي انه انت استاذ مو انت جايب اكو زواحف وانت هسه تحكي. هسه هو دا يحكي بموضوع، دا يحكي بموضوع، انت دخلتي وخبصتنا وما ادري شنو وهاي، وعيب تقولي له انت على كيف على كيف. انت او نجم وغصب. صلي على محمد. نجم وغصب عليك. ستة بالشارع ما يعرف بالشارع. okay، لا يعرفوني بالشارع. لا لا، ما حد يعرفك بالشارع. لوليتا انت تنزين بالشارع ويا جلال زين، ما اعتقد انه واحد يجي ياخذ صوره وياك، يجون ياخذون صوره ويا. okay يا اختي شوف التقرير. شنو؟ احد يحبك؟ اني التقرير على جلال مو عليه. يعني هو انا قصدت جلال، انت مو موضوع مو يمك، اني مو في شيء مهم انت. بس يلا راح نظل نناقص. يلا تفضلي طلع برا. يلا شنو اتفضل؟ ما اطلع. تفضلي طلع برا. ما اطلع، ما قاعدة ببيت ابوك. لا، اول شيء اسئتي للضيف انت. okay ما اطلع. لا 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 تعيطي. لا جلال انت كبرت راسها والله، حرامات قاعد يمها. كبر راسي فدوى عينك. يلا يلا شوف هذا. يلا عيني، يلا تفضلي تفضلي برا، اطلعي. ما اطلع وخر. داقيش طلعي. وخر. بس هاي طلعها. يلا تفضلي. ما اطلع وخر. يلا طلعي تفضلي. وخر. يلا تفضلي. وخر يعني شو تريد مثلا من فريت الكرسي؟ لا تريد تدفعني لو تجرني. تفضلي يلا. ما اطلع. تفضلي يلا. يلا تفضلي. شلون شكولات؟ عمرك ما تحلمين تقعدين يم جلال زين وياسر سامي. هاي شنو؟ منو ياسر؟ منو ياسر ومنو جلال؟ انتوا اثنيناتكم زواحيف. انتوا اثنيناتكم اصلا حرامات قاعدة يمكم. لا والله انت كبرت راسه جلال. روح لا تحكي كبرها والله العظيم. جلال انت كبرت راسه. لا بس كبرت راسه. والله كبرت راسه جلال. لا سويتها مهمة، سويتها ما والله ما حاكي عم انا سويتها هيجي. ها لا مو اخرج جلال، هسه انا اقول لك ودا اقول لك حتى انه طيت بيه يعني. لا يابا لا. لا انطيت بيه جلال. هسه اذا تنطلعي لي مليون و100 وما ادري ايش قد. اي جلال انطيت بيه يعني المفروض تساندني، غير صديقك هسه احنا واقفة الكاميرات خلي تولي. هسه غير صديقك انا شنو تنطي بيه؟ انا ما لا جلال شنو؟ لا انت اخوي. اي لا مو اخوي، مو انت اخوي وانطيت بيه. انا دا تشوفني دا اقول لها انت مو بهذا الحجم، انت تقول لي شكو بيها؟ اكو ناس جالسة تحبها، كلش غثني حكيك كلش. اي كلش. والله العظيم كلش انغثيت من حكيك، يعني انت المفروض انت ويعني شنو حكيت وياك بالمكياج هيك؟ وين؟ بالمكياج ايش حكيت وياك؟ لا عمي قالت لي انا معجبه بيك، حتى الولد كان هذا سمير صباح قاسم ايش اسمه كان هذا موجود، الولد وياي اخو. يعني هاي صدق ما صدقت؟ انا قلت لك هاي معجب بيك هيك؟ لا عمي لا، ليش شنو اول وحده تقول لي؟ لا جلال والله يعني كل زحفت لها. ها والله زحفت. لا عمي ما اسويها هسه لو اموت. لا جلال سويت حكي كلش محلي وياها، يعني كلش طبقت وياها وانطيت بيه وانا متفاجئ بيك، يعني انت صديقي حتى حلقة من نشف، يعني متفاجئ بيك كلش جلال، ما تتخيل ايش قد متفاجئ بيك. يابا ما سويت شيء. انت مو هيك يعني، انت مو هيك شخصيتك. هسه تباوع على طفله بشرفك مواليد 96. الله معود تفرها علي ترى ما لي علاقة. لا مو افرها عليك جلال، مواليد 96 قالت لك بالمكياج انت حلو ما ادري شنو اني معجب بيك، يعني ها هي شنو الجديد يعني اول انطيت بيه جلال. لا عمي لا جلال انطيت بيه، غير انطيت بيه، غير انطيت بيه. هسه برنامجي خرب من وراك. انا شفتك مايل الها، غير شفتك مايل الها. شفتك مايل كلش مايل الها جلال. لا عمي غلطان انت. لا ما غلطان جلال، كلش ما غلطان. هي والله 100 ما لي علاقة بيها. لا يا هسه ما اعرفك، خلي ولن، خلي ولن جلال. هي وياها 100، عاد لا هيك كلش خف علينا شوية حسين فهمي. يا بلا ظلت تسوي قدام العالم زحفت لها وما ادري شنو، ترى ما سويها انا هالسوالف. لا سويت انت العاد. يلا جلال هاي خلص البرنامج، بس جيبوا ابو الحسابات خليه يعطي اجوره. شنو اجوره حبيبي؟ انا ما جاي على اجور. يلا حبيبي يلا. انا جيت لان انت خابرتني، انا لا جاي على اجور، احترامي واعتزازي للقناة ولا لكل العاملين بيها. انا لا جيت على اجور ولا محتاج للاجور ولا محتاج لل 100 وال 200 ولا محتاج لها. قام يتلوق للقناة النوبة. استغفر الله يا ربي. انت من اعرف هالسوالف، غير انا صديقك واعرفك، هسه اتمنى قتل القناة انت. هسه صديقي خل ابو صوت خليه يجي ينزع. يلا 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 لعبت نفسي والله. عرفت هذا البرنامج حيخرب من البداية والله، يوميا مصدوم لي بواحد انا بنيه خبلوها لروحهم. ايش بيكم هاي؟ صدق كذي؟ هسه على الاقل فد نص ساعة اخذ هيجي ومشي موضوع نص ساعة. يلا سحف راسا زحفت. ايش بيك جلال؟ يلا حبيبي يلا يلا يلا. شنو يلا؟ يلا يلا تفضل. يلا حبيبي يلا حبيبي. استغفر الله يا رب يا حبيبي. يلا جلال يلا يلا تفضل. يلا ابوي تعال حبي واحد يشيل لي هذا. طو فلوسه طو فلوسه يلا يلا. يا شنو طو فلوسه؟ يلا يلا. استغفر الله يا رب. اشر لي شنو الواحيق هاي؟ شنو هاي؟ لحقت لها كلش بيك، خربت البرنامج ولحقت لها. منو لحق لها؟ سعيب قدام الولد والله. يابا منو لحق لها؟ اوه لا تخليني امد ايدي عليك جلال. مدها والله هيك مدها مدها. لا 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 تخليني امد ايدي عليك. يلا تفضل يلا يلا تفضل يلا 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 جلال يلا جلال. والله محترمك. يلا والله العظيم محترمك. هسه شلونك؟ يعني شو تسوي يعني قابل؟ شو تسوي؟ والله العظيم محترمك. يعني شو تسوي؟ خليني محترمك الخاطر هالعالم هاي، ما اقول لك غير شيء. يلا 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 يابا لا تظل تسوي لي يلا ويلا ويلا وهاي السوالف، ترى اموتك العلي. شوي شوي يلا شو تسوي يعني شوي شوي. لا خلي انا شوي، خلي انا اعرف شو اسولف وياك. والله انا اعرف شو اسولف وياك. شو تسوي يعني؟ تعال شوي. شو تسوي يعني؟ شو تسوي؟ يعني شو تسوي يعني؟ شو تسوي جلال؟ تعال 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 يا صدق انت لا تصير لي فارغ وبس تحكي حكي. تعال شو تسوي يعني؟ دفعتني وانهزمت ها هي؟ زين انت ليش تخليني اتجاوز عليك؟ لا حبيبي ما تقدر تتجاوز، لا انت ولا اكبر منك يخلي تتجاوز عليه، okay؟ زين؟ لك لك بابا ما يقدر بس بالحزام. بابا شوي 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 عفوا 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 شوي عفوا، خليني اشوف شو يسوي، خليني اشوف شو يسوي، خليني اشوف شو يسوي والله. شايل الحزام خوشي. تعال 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 بس عفوا عفوا. وخر. تعال خلاص. وخر. وين؟ لا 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 لا. وقف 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 وقف. كسرت الاستوديو، هاي تدفع فلوسها كلها. هاي الفلوس، هاي تدفع الفلوس كلها تدفعها جلال. انا عن مكسه. كون اخليهم يقتلوك هسه. هسه اخليهم كلهم يقتلوك. كسرت الاستوديو جلال. لك لا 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 جلال، لك لا جلال. يعني وخرس شو كنت تتفق؟ جيب الحزام مالي. اسف جلال. جلال كلمني اسف. صدق جلال. اسف حبيبي جلال اسف. احنا صفقة جلال صفقة. انا كنت خايف بس من البادي جارديه مالتك يطبوني يقتلوني. جلال تعال انا عمي قدام الكاميرا تعال. جلال فلش الاستوديو جلال. الاستوديو تفلش جلال كسره كله. بعد ما نقدر نصور الحلقة الثانية جلال. والله لا عفوا عفوا احنا نسوي. تعال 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 السلام عليك تعال. عفوا يا اخوكم نسوي. تعال جلال تعال حبيبي. تعال حط هذا الابيض هسه الواجب. تعال حبيبي تعال. انا اسف جلال حبيبي. انت استفزيتني والله. جلال هذا الموضوع كله مفبرك واللايكات مفبركه والحكي اللي عليك مفبرك، هاي كله احنا مسجليه وحاولت استفزك بس انت حلوم كلش. ما حليم مو حلوم حليم. ما يعني هسه لو ضاربني ما صرت بس استفزيتني انا ضجت من تقول لي زحفلها. انا ما اسوي هالشغلات لا والله. حبيب قلبي حبيبي انت. انا اسف يا شباب انا اعتذر يعني ما ادري والله. عادي حبيب قلبي عادي. انا اعتذر منك جلال. انا اسف. لا يا قلبي موضوع كذب هاي ويانا بالبرنامج okay ما داعي لايكات. مو قتلت روحك حلو هاي قولي لي. طبعا زحفت له. شو اقول لك؟ اي زحفت له. بعد بالهذا خل افضحك بالمكياج حلو انت وما حلو. استاذ وانا حافظك كل اغانيك. انا بالمكياج كله مصور. وهي انت تحكي هذا الحكي على مود بس انت تسحب ما زحفت لها. لا جلال طبعا انت شيء كلش كبير من المطربين والفنانين الخلوقين جدا وكلش خلوق وكلش محترم خاصة بموضوع البنات، كلش بعيد عن هذا الموضوع انه يصير انه هذا الموضوع زحف او ما زحف. بس انه اني لما واحد شغله ما عنده وتقول له عندك هي هاي تستفزه. انا والله العظيم هذا اللي ضوجني. من ظليت تلح انه انت زحفت لها وشفتها صغيرة. وانا اعرفك. ما يعني مستحيل بعيدة عني. اي وانا اعرفك فبيش افوجك؟ يعني انا اعرف صح اعرف اللي يفوجك، اعرف ان جلال كلش بعيد عن هالموضوع. وانا المشكلة يعني انت صديقي. واحنا من خابرتني قلت لك اكو لقاء وهاي، قلت لك ترى انا مشتاق لك صار هواي ما متشافين، ما حبيت اتجاوز عليك، بس يا اخي من قلت لي على البنية تقول لي زحف لها وما ادري شنو وجهك. يعني انا اعتذر لا حبيب قلبي الشباب وحتى المشاهدين اخاف حكيت حكاية ما حلوة او شيء، انا جدا اعتذر. كان قطعت الحزام علي. اي والله. وانا جلال يلعب حديد يعني كان فلش هاي صفحة كلها. لا والله اعطيك صفحتي. حبيب قلبي اعطيك حبيبي. انا اسف واعتذر. انت فنان كبير وبرنامج كلش جميل ولو شوية سوينا اعصاب وهاي ما ارجف والله القران ارجف. بس يعني حبيبي برنامج حلو وراقي ويا رب التواصل ويا هيك برامج حلوة حبيبي والتوفيق لكل العاملين والك انت حبيب قلبي. حبيبي قلبي ممنون. تحياتي مع السلامة. مع السلامة. هسه اشوفك. شكرا لقاء. زحفت لك. الله يخليك. حبايبي المشاهدين طبعا الموضوع كان كله صعب علي لسبب انه جلال كلش اخويا يعني كلش صديقي، فكلش قلبي لازمني انه اني اغفه بهالطريقة، وانا اعرف شغلات تتغفه، اعرف موضوع البنات ابد هو كلش بعيد عن هذا الموضوع الحرشه او يشوف بنيه يزحف لها، فاني اشتريت على هاي النقطة لانه اعرف انه تفوجه. اثنين اكو شيء فوج مال واحد يقول له يلا انطوا اجوره، هو اساسا ما حكى وياي بالاجور، واقول له انطوا اجوره موضوع عمي غف. صديقي وحبيبي اسف جلال، عندي موعد وياكم على كتلة ثانية ان شاء الله، كل الحب لكم، bye bye.